نوشة واحد مقر عمليات 8 يجي. ابو عباس ابو عباس. يو شوف ها ابو زلة فوقك ابو زلة. وين؟ ارم ها. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. راح نتوجه للصيد وراح نبات ونخيم هناك. هاي الجروب مالتنا اجى نبلش، بس هسه جاي ينظف هنا بالبندقية مالته، يسوي لها إدامة. هنا عبد الرحمن على جبار. لا جايب حصباوي. ها؟ جايب حصباوي. لا الجقارة لا تطيح بالهواء وتشتعل كلها. اي لا ما تطيح ودعتك. ما شاء الله. هنا ابو عباس قال الله شلونك؟ شنو ما راح تلف اكثر واحد. ليش؟ جاهزين. ها هي شوف دائما هاي مرتبه. قال الله استاذ سامح. شنو اخوي هذا الشد؟ اي رتب لنا برا الوضعيه، خل نشوف لنا برا. بارو صدق هذا مثل مال علي جبار. مرها عندنا. مقياس مضبوط. ما تضمن هذه. ها؟ ما تضمن هذه. هذا الدليل على انك مو بخبره. ليش؟ والله. يعني ما داخل. لا مرتبه. شلون لا؟ 5 يسوي من هذا ها؟ هذا اللي شديناه باوله شكليه. الرقم مال الصشم 4 و5 باوله. رقم 4 و5 شدينا. يلا ان شاء الله شوفونا برا انتم. السلام عليكم اخواننا اعزائي المشاهدين، راجعين لكم فيديو جديد وحلقه جديده. الفيديو مالتنا اليوم تخييم للطيره الحره ودجاج الماي. اجيت انا والجروب مالتي بالاضافه لقائد الجروب ابو عباس اكيد مشتاقين له. راح نخيم بهاي المنطقه والقاسم الله نصيده. انطونا لايك واشتراك ما مشترك بالقناه ومشاهده ممتعه. لذلك وقفنا ستة هنا راح نحملها حطب ونطلع لان نحتاجه. راح نشعل طول الليل. حيا الله ابو عباس. ابو عباس هذا الترمز اعطيتنا ورثه مو؟ اي ورثه هذا. ها شلون وقته ابو عباس؟ شلون وقته هيك ترسل قلاص واحد حتى ما يصير تبذير؟ طبعا اي. يلا فتها. شنو هاي؟ ايش جيدك والله؟ هذا روسي. ها والله من روسي. خاف يقولون في خيط شادي له. لا ترى ايش مال ايش لانه ما قبل عدل. لا والله العظيم حتى ما يبالي والله. وهذا التخييم مالتنا هنا صار. يا الله يو حيلك. بس الطبخ على النار مو احلى لو ما بيك حيل. لا اطبخ هذا. يلا شو مجهز لنا اليوم؟ اليوم مجهز لكم خضيري. والله يلا نشوف مراد بينو. وين جداحه؟ جداحات. شغلنا هذا. شاف الفارات كاف. خلي ياكلوا والله كم كسريه هنا عندنا اذا انقلب؟ او هيك مغار يحط لك ورق غار. مو كله تحطه مو كله. مو كيف تحط التيك. حساب هو. ايه لا خلي حبره صغيره اسوي. يلا نروح. يلا لوز. يلا كله عب. مو وايد نخاف من الدنيا ديك. كاف لوز عاد. كاف خل تاكل والله خل تاكل.
هذاك الدهن. دين تحيات خاصة لأبو عبد الله. ابو عبد الله محمد الزيدي يا ناجي ايه ايه هي هواي ناس تقول ذكرنا، بس احنا شنو العدد هواي. ما اذا نذكر واحد يزعل الثاني. إيه. فلذلك نقول تحياتنا لجميع ناسنا ومتابعينا من جميع الدول. وتحية خاصة لسيف خزاعي. سيف الخزاعي. اوكي. حوسه بالتنفير حوسه. ما يفتر من اللحم. هذا الشهيد هذول السادس جبناهم ذبحناهم هنا. الله. يلا اخوان هسه احنا بعد راح نترك ابو عباس ونروح كل من يتوجه للنوشه مالته، لان خذونا الوقت هم يلا نجهز النوش مالتنا ونستقر بيها. يلا. هذا البربش الزين، شوفوا بربشة معدلة. بالبداية نوشنا العصرية حصلنا لنا بربش. الولد خابرونا وقالوا تعال تعشوا ورايحين عليهم. ما رميتوا؟ صدقت لي نفي مال بربشة. نعم. الجهاز مالته ما ادري شو يطفى هسه راح شوف يحط له بطاريه شيء يفحصه. هذا مبدل سمع شو اشتغل هسه؟ يا صوت البطاريه؟ يابا شنو هالمرقه هاي؟ شوف يا ابوي واللحم شوف شلون رايح من العظم صاير فتيت. ما شاء الله ما شاء الله. بس كسر واحد جو. ما شغلت الجوزان ولا ثانية واحدة. يلا طقطق لنا تمنات عبود. هوي هسه على السريع. مو مرقه ضيم. هذا يصير لي كلش لين. لين ليش هو ده؟ لا ما تحط له ماي. سيدك على الطبخ هذا. يا معلمك على الطبخ. الف عافية المركب كبيرة. ها والله مع عباس. كفو. يلا خلينا نعطيك البطيخات تسويهن. هسه. شو ليمتها؟ لا علمتك علم. ابوي ابوي خلينا نشوف التمن هسه. يا شوف الحبايه صارت متر. شوف التمن. صلوات على هذا طبخه تعطيك خبز هذا؟ شوية. ما طير. شنو؟ ما شاء الله اللهم صل على محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. اللحم ابد ما مستوي. ابد كلش. مغطها ساعد الله قلوبكم يا متابعين. وعلى هذا يشاهدنا بالليل شوي خليكم دسمه شويه. هاي السفرة. هاي سفرة الملوك باعوا لها. هاي معدي سجاد يلا ابوي. وسهم المتابعين العافية. ايوه عادي. والله وانا شنو سهمي؟ انت قدامك بعد. عباس روح ويا الجماعة. هاي دن البطل هناك. جيبك حار علاوي. لا بعد لا توصل حريص. عرفت شلون نتصرف وياها؟ هي مساعدة على الصينية؟ ايه انتهت. يلا جاكم.
يلا دنوا لغادي، انتم دنوا كلش اسهل، روح لغادي وهو مو قاعد البطيخه. يلا حبايبي حزامكم العافيه. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. روح المكان. الحمد لله والشكر تم تحرير المنطقه بالكامل. صورته ها هذا علي جبار. إيه. احمد خاصة احمد إيه. هسه راح تقول موتتني باحمد. شوفه بعد اخوك يموت اذا درى بيه ماكل هالكتاب. ها بيناتنا العباس على اوصل. والله العظيم بالقران عاشتيده شغل كاوسكي. الف عافيه. زارف حتى الله يعافيك. كافيك لو ما خيرت. وخلص اختنا قلت اختنا قلت يمه الف عافيه. من ما يخالف عيدها. الفاتحه على شرف النبي الامام علي إيه. والى شيعه امير المؤمنين وبالخطوط جميع امواتنا صارت فاتحه محمد وال محمد. اللهم صل على محمد. هو في ايه؟ ما ترست عمي اقروها كل واحد يقرا خير يقرا. وهي اللي بقت تروح. اتصور السياره شلعتها من القاع قلبت وطاحت قبل ماكو قنر تصعد وانت تفر بيدك. القنر ها مال بي كي سي او احاديه بوريه حاطينها ونطاق تدخل من جوا النطاق على مو شني ما تنقلب تطيح بالطشات بالسرعه على الكرسي خوش. اللي بقيت روحي انا لقيت شيزانه صايرات جوا راسي طحت. هاي طيحتي خوش. فوق ما هاي الطيحه انكثت 4 نكثات. النكثه الاولى هاي طقتني شوفها هاي. النكثه الثانيه وين هي الثانيه؟ هاي شوفها هاي اي والله. الثالثه هاي ما مبينه طينه من النوشه شوفها. هاي الثالثه العفو. والرابعه ببطني يناسبنا كمين مشتمل. انا احكي منين يطلع صوته من رقبتي. انا ببعيد بس راسي صح هيجي. شوف ما اشوف كل وحده لها طمتها شظيه. مديت ايدي شو هاي اصابع كلها طبت برقبتي هاي. وروح لحسين خوش هاي صونده. والله العظيم مد شو منان هاي كلها طبت ايدي. لكن لا تقول لي صعدوا عليهم ذولا ربعنا من اهل الغراف وواحد منا من الناصريه من عندنا. لقوهم 3 نفرات مدى 4 انا ما معلوم بس قالوا صعدوا على مجموعه لقوها ظل يكظها شي بالبي كي سي قطع بالنص. خذوني بالاسعاف. هذول ال5 اللي ببطنها يقولون تشريب. هاي الايد هاي الرجل هاي الراس من ما يعرفونه. التركمان يلك ايدين ورجلين. وانا هاي الاصابه البيه. والله خذوني بعد الروح عزيزه. طبعا وصلنا الفوج نسمع صوت الاسعاف. وانا طقتها ركضه للعلم مصارين طايحه وشات شت. هذا مال بطني والحسين. سمعت الصوت ركضت هيك على الصوت. ربدت بسياره بيكم بحائط ما ادري طحت. شالوني بسياره والله بالطريق نزلت علينا الطياره مال الامريكان. سمع الصوت مال مجندات وذولا هاي الجنود ما اتذكر بس ما ادري شنو حطوا هنا برقبته صعد كبسه. بعد ما ادري الدنيا طشت لو رشت. او علي لقيت روحي بالخضراء بابن سينا بالمستشفى. هذا يومك ايش قد باقي ايش قد ظليت وايش قد طلعت ما ادري. النوب الشرفان النوب قطعوا راتبي مده 9 اشهر. خوش شلونك باي الحكومه؟ ظليت همي انا 7 اشهر 8 ماكو راتب. قال لي الاسم طافر. صار اكو جماعه خلينا نحكيها بالقلم العريض يطون يا ابو اللجنه دكتور عدنان مشرفاوي ابو الناصريه. انا ظليت ما يقارب سنه بيها. هي مالت الله غير واحد يحكيها بس يمكن مستلم بس 3 رواتب لو 4 وعلي. صارت مال فحص الموعد مال فحص يا هي طبله سنوي عادل فحص. شنو هاي سنوي عادل فحص؟ هاي ضل أده لك كل شهر تروح تستلم راتبك وترجع. خوش شو انا وصلني السرعه ما يقارب العاشر 15 ما معلوم ما اتذكر. باعوا لي هيجي السلام عليكم وعليكم السلام. ليه هو مدني ما استعد له. قال شنو؟ قلت له هاي اصابتي. اصابتي ايش مكتوبه؟ فوق المتوسطه. موجوده عندي الاصابه الفوريه فوق المتوسطه.
قلت له هلا تنهلا بي يا دكتور صاحب نثايا اني ومتبهدل وهاك شوف وكل سوندات. بالي هيك قال سوى هيك هز راسه. سالم مسلح ويا حال الوحدات الفعاله والشفاء التام. اها بيناتنا العباس كتابك في يمين. قلت له حاط وياك فاطمه الزهراء ويذبونا على فوج المغاوير. تو مشكين مال الفرقه العاشره الساعه بالاربعه بالازرق يركب عرايه. واحد مقر العمليات اسمع ناجي. اسمع قال واضح. الوضع يمك. الوضع الامور اوكي ان شاء الله ماكو شيء بس الكيكه راح نسوي. عاد سيدك عاد سيدك. اكو حركه للعدو. لا ماكو حركه بس البطيخ تعالك البطيخ. لمك موجود. الحيطة والحذر والانتباه شديد وبسيرة باتجاهك. على واضح استلمت. وين احنا؟ كاكاو. ها والله ايه يصير بي طعم تدلل. وهاي الخاشوقه المحواسه مالتنا بالليل مال لاسلكي. هاي من الجيش هاي. يلا هذا نزله بعد لا يطيع لين هذه. لا ما يطيح. يطيح بارده الدنيا ما يصير بين شغل. مو ذاك يوم سووه ها بشر شنو ضاع؟ تريع. بوبسي طيب ها. انا جاي من النجف. خوي. اذا بعبريتي وجاي لهالي. ايه. خلي اشيل لنا خطيه هذا. اي صعد تقعد بالسجر. دويت توصل قال المكان الفلاني. خوش عافيه. اي قلت له قال انت وين كنت؟ انت منين جيتك؟ ايه. قلت انا جيتي من شو اسمه؟ من الناس اللي كنت عاطل وهذه مدري شنو هي. وهسه حتى اهلي قلقين علي. ايه. والدنيا ليل وانا اول مره اتاخر لليل. خوش. قال قلت لي اي قلت له تدري ايش قد النفر هسه؟ قال غير الف اعطيك؟ قلت له لا وهذا الليل اخذ لك 2000 مضاعف. ايه. الحاصل قال بسيطه يعني طلعت منك مو اي منك. بالعباس باول. ايه. قال كانت يعني ليش يعني تخاف؟ هذا حتى صعد وياك هو مشي. صار وياي نمشي احنا. قلت له انا اخاف وين؟ قال تخاف من زمان يعني. قلت له وراثي. هم وراثي وهم انا كنت صغيرون. وكان ينام وياي اخوي. خوش. ويلا نقطع عني وانا فزيت نزيت. ظل نزل داخل اليوم. اي وما عندي غير هاي الوسيله انا عايش فيها على السياره وما ادري شنو. بس اليوم تاخرت لليل. ما عندك ايش غيري شغلني وياك. قال ما تفيدك شغلات انت هذا حكيك. انا اشتغل بمكان. خوش. من تسوي صبعك هيك ما تشوفه بالليل. واضويه ماكو درب مقطوع. قلت له لا اخوي انا ما قلت له ما اشتغل الشغلات هذا. اي قال هسه شطي كروه. قلت له بكيفك بعد تعطينا غير؟ قلت لك انا. قال هي جبان. قال لي قالت ايش قد جبان وتريد تاخذ من عندي كروه؟ يلا امشي امسك عدل كل شيء ما اعطيك وابصك يجوز. النبانة قمت اتوسل بيه قلت له مشي لك العباس وفاضل. لا تحاكيني وكل شيء مالي من عندك وما ادري شلون. وانا هلا يطيروني وحتى التليفون ما عنده خابرهم وما ادري شنو. قال قشمر هاولك والله دواد. بالعاده. اي هو شنو انا اذب على الشارع ويروح لهله فروع على المناطق. انا عشط. انه شو يقول لي وديني لهله جو طببني. يما قلت له انت مو قلت له عشط؟ قال قشفر لك ايش قلت تخطب جوه فهمت؟ اي طببت جوه يمه هله وديت الجو يهابط. اي وانا خايف من عنده وما ادري شنو هذا وكل فكره. قلت له قل لك انا قلت له ما اعطيتني كهرباء. قال دير كبير دير بسرعه. قلت له لا تنزل السياره الضال. وانا مديت يدي قفلت السياره. قلت له تندل الشويعريه ذي شو اسمها الخويسه. لا سمعان بيها. قلت له اذنها بيور كلش وبيها بق
واليوم اللي كتفك ودك للخويسن على والدك واد على ابوك لا بيصعدك بعد طيب مجال جواد من الجواز قال لا ترى قلت له ابوك صمت اليوم من على الوالدين سيف صف حاطه سيف حطيته في صفي قال شنو هاي قلت له ابوك صمت اليوم يكون اقطع رقبتك يا جواد ايش عندك ما عندك عندي بس 5000 قلت له جيب انقلبت على الملاح. الطان 5 حسب رجع له قال رجع لي قلت له انزل لا بيرجع لك جواد بالجواد يلا بسرعه اعطيك طق الجير نزل مش هذا اول مره طبعا نقدم تحياتنا للعزيز يوسف البري، هذا الكاكاو إيه. وهذا اخ القراص عزيز بس وغالي هو علينا. شويه وشك. الله اكبر ها ما جبت ما لعنه ايه يا وسن نعلى ما وسن خلنا نسمع. انا ما جبت خلنا نسمع يلا. مين تعرف هو وسن وانا ما اعرف شايفين غير سكتي. يلا بنترجع طور ثاني. يلا بعد باجرها سواحلي ها شوف واقع حتى لو هتهوطي يمه يا يمه يا ويلي يا ويلي اي وفر بي مش رايح بالخطاب قلبي ايش رايك بالخطاب قلبي وفر بي واشوف على الجمر حطه لا تسوي في سوالف جور واشوف على الجمر حطه وفر بي شماله لا اضحك بوجهه بويا شماله لا اضحك بوجهه وفر بي يخلي من الخلف طعنات بيا ما الله بجدر الصبر فار الوادي الحجبي يا يابا ويلك بويا هلا الاول لا صوت هذا اللي يشيل الحمل عني جموز بس نوح إذا جاب السفينة وفزم علي المن أنا المن أسولف ضيق قلبي مي ايه قسم من الشباب ناموا بالخيمة وتركوا الصيد لأن اكو صياد داخل بالهورة، فقلنا إذا رمى يعني راح تطيح طيرة، وإذا ما رمى يعني ما بيها ما ندخل. هسه منتظرين الفرج لين متى يرمي يلا ننزل الهورة. ايه جتك يا ها حطتها لا راحت حلمان خطير حلمان. من نوش واحد مقر عمليات اسمها نادي ابو عباس يو شوف ها ابو زله فوقك ابو زله وين ارم ها كتله هذا انت رماته كفو والله كفو من يلعب خطيران اللهم صل على محمد وعلى محمد. اصبحنا واصبح الملك لله والصايمة ما ثارت.
شوفوها لحد الآن ما فطرت. الجماعة مخلصين نوم، جماعة مشغلين الزرقي، جماعة جواز ماي، عالقة جوا. صباح الخير. صباح النور. هسه تقول للشباب ايه انا ايش مالي متهرفل. ايش مالي متهرفل ايش مالي. بس انا شباب وطايشين، انت ايش مالك؟ نسوانتين نسوان جديد، واحدة بالسوق واحدة بالعشاير. ايه ولا يهم هنا شباب انفردت عن الجماعة وطشينا بهالمنطقة كلها. ادري وين تتوسك حتى تجي طيرة. طيرة نهائيا ماكو. حذافة افترت او صار لها سنة منتظرها ما اجت. لعبة ارواحنا الله يحييكم وكرهنا حتى الصيد. ماكو طيرة. يعني رماية اكثر من الطيرة. ايه سفرتكم انتم بس اكل؟ ها؟ بس اكل؟ اكل وطير هسه خابرنا عليه الصفاطه. اقربكم من مثل نوم البارحة. محمدية صدق محمدية. نايب نصكم نايب نصكم خلينا هنا. ما صار. سوري. راح ترمون؟ يلا ايش راح ترمى مقراص؟ خلاص. يلا على جبار. يلا. كفو. يلا. يلا. ورمى هو بيد وحده. كفو. الاخر علاوي. صور شوي. يلا انت وانا كلها صعبه كلها صعبه موفقه كلها اربعه. أعزائي المتابعين قناة نوفل قناص، البارحة ما حصلنا شيء، يعني كان الجو رديء والوضع تعبان، وإن شاء الله انتظرونا بحلقات أخرى تنال إعجابكم ورضاكم. وهاي بصمة المشاهدين. يلا مع السلامة. يلا مع السلامة.